بسم الله الخالق والابن الكلمة والروح القدس روح الله المحيي الإله الواحد آمين. تأملات في مناظرة الخليفة المهدي مع الجاثوليق طيماطيوس باطريرك كنيسة المشرق في القرن السابع في العصر العباسي الأول، الباب العاشر. اسم الموضوع: الكتاب المقدس غير محرف. مداخلة جديدة حول بناء علاقة حية بين المسيح والمسلم. نتابع قراءات وتعليقات حوار طيماطيوس الجاثوليق الذي تم في القرن السابع الميلادي. ومن الغريب أن ما يقوله طيماطيوس آنذاك هو تقريبا ما نسمعه اليوم في القرن العشرين. ومن أهم نقاط الخلاف بين المسلم والمسيحي نظرتنا إلى وحي الكتاب المقدس. يرى الأخ المسلم أن القرآن هو الكتاب المنزل الذي يشمل كل ما سبقه من الكتب السماوية، أي التوراة والإنجيل. ولكن المسلم يلاحظ أن هناك بعض الاختلافات بين ما جاء في الإنجيل وما جاء في القرآن، فيحاول أن يعلل هذا بقوله أن المسيحيين قد حرفوا الإنجيل لأن الإنجيل منزل في نظرهم من عند الله ولا يمكن أن يناقض الله ذاته، فكيف يكون إذن التناقض بين بعض الآيات وبعض آيات القرآن؟ لذلك أتوا بما سموه نظرية التحريف وتبديل الإنجيل والتوراة، أي أنهم يقارنون الإنجيل والتوراة بالقرآن. فيجب أن نعلم أن الإنجيل والتوراة كانوا قبل القرآن، كما أن الإنجيل والتوراة يكمل بعضهم بعضا. أما القرآن عندما يقرؤوه ويقارنوه بالإنجيل والتوراة فيروا الاختلاف. لذلك قال الخليفة: من أين تسلمتم كتاب الإنجيل؟ الجاثوليق: من كلمة الله الذي هو يسوع المسيح ابن الله الحي، هو سلمنا هذا الكتاب. الخليفة: ألم يكتب 4 من الرسل هذا الكتاب؟ الجاثوليق: نعم، ولكن ليس من حكمتهم البشرية، بل قد كتبوا ما أبصرت أعينهم وسمعت آذانهم وما تعلموه من الرب يسوع المسيح كلمة الله بوحي الروح القدس الفارق ليطة روح الله المعطاة لهم في يوم 50، كما قال الرب يسوع المسيح: هو يذكركم بكل ما قلته لكم. فهو ذكرهم بكل ما يجب أن يكتب ليكونوا شهودا للكلمة في كل العالم. فإذا من سلمنا الإنجيل هو كلمة الله يسوع المسيح، كما كان الأمر مع موسى النبي الذي تسلم التوراة من الله. فلا نقول أن التوراة من موسى بل من الله. ونحن المسيحيين نؤمن أن الإنجيل هو كلمة الله الذي تسلمناه من الرسل الأطهار بوحي الروح القدس وكلمة الله العاملة فيهم، كما هو حال الخليفة محب الله الذي يأمر الكتبة في كتابة رسائل إلى الدويلات، فبعد أن تكتب وترسل لا يقال أن الرسائل هي من الكتبة بل هي من الخليفة، هو الذي أمر بكتابتها. هكذا نقول نحن أيضا عن الأناجيل هي كلمة الله التي وصلت إلينا عن طريق الرسل الأطهار. تعطي 4 رسامين ليرسموا لوحة لصورة الطبيعة، فمنهم من وصف السماء وما فيها مجملا، ومنهم من وصفها مفصلا، ومنهم من وصف بعض ما فيها دون بعض، ومنهم من وصف الأرض مع السماء. وكذلك لو أن قوما وصفوا الشمس فواحد وصف ارتفاعها، وآخر وصف نورها، وآخر وصف حرارتها وعظامتها. فأقول هؤلاء الراسمين أو الواصفين إن تغيرت إلا أنها ما تناقض ولا تعاند، فكلهم صادقون، لأنهم يرسمون صورة
للطبيعة التي أعطيت لهم ليرسموا. تفسير هذه النقطة الأساسية في المفهوم المسيحي لدينا. في الأناجيل الأربعة يصفون مسيحا واحدا، فالخلاف بين الأربعة لا يدخل باب التناقض، إنما في باب التكامل أو الاختلاف، فإنهم يتكلمون عن كلمة الله التي تجسدت والمسيح المنتظر. وهذا هو الخلاف الأول بين مفهوم الوحي لدى المسلمين والمسيحيين. فالمسلم يقول إن قرآن أنزله الله تعالى على محمد فهو منزل، أما المسيحي فيقول إن الإنجيل موحى بروح الله. وعندما يقول مسلم إن الله هو الذي كتب القرآن، يقول المسيحي أن الله تعالى أوحى الإنجيل، أما الكاتب فهو الإنجيلي متى ومرقس ولوقا ويوحنا. وهذا خلاف كبير في المفهوم الوحي ويختلف عن التنزيل. ثم تأتي مشكلة ثانية، وهي فقال الخليفة: لو لم تحرفوا التوراة والإنجيل لكنتم تشهدون محمدا أيضا مع الأنبياء الأخر. تفسير إن الخلاف الأساسي فيما يخص الإنجيل بين المسيحية والإسلام هو قول المسلم بأن الإنجيل محرف. يا ترى لماذا يدعي المسلم ذلك؟ السبب الأساسي هو أن المسلم يعتقد أن الإنجيل كان يشهد بإتيان نبي بعده اسمه أحمد أي محمد، وأن هذه الشهادة حذفها المسيحيون فيما بعد. فالدليل الأول إذن على عدم تبديل الإنجيل وعدم وجود في أي إنجيل هذه الشهادات عن محمد. لذلك يقول المدافعون المسيحيون دائما: ائتونا بالإنجيل الغير محرف. والدليل الثاني هو من حذف هذه الشهادات. فهذين السؤالين ندافع بهما: ائتونا بالإنجيل الغير المحرف لنترك المحرف ونتبع الغير محرف، أو قام بحذف هذه الشهادات والتي إلى الآن لم يستطع علماء الإسلام الإجابة عليها. لهذا قال الجاثوليق: ماذا يفتكر الخليفة الغني الذهن والغزير الحكمة؟ أن الله قد منحكم التاج والعرش والصولجان الملوكي، ومع هذا كلها أعطاكم قلبا وسيعا مستعدا لتدبير أمور الجماعة والأفراد كما تستحق دولتكم. ذاك فيليق بشأنكم الغزير أن تفحصوا عن جميع هذه الأمور التي تقول عنها قبل أن نتكلم ونتحاور بها، لأن التوراة والأنبياء يصيحان كصوت الرعد ويعلمان عن ألوهية المسيح وناسوته، وعن ولادته الإلهية العجيبة التي صارت من الأب قبل الدهور، التي لا يقدر أحد أن يصفها البت. قيل في مزمور 72: يكون اسمه إلى الدهر، قدام الشمس يمتد اسمه، يتباركون به كل الأرض ويطوبونه. وعن ولادته الزهمانية العجيبة من الأم القديسة العذراء يقول إشعياء في الإصحاح 7: ولكن يعطيكم السيد نفسه آية، هل عذراء تحبل وتلد ابنا وتدعى اسمه عمانوئيل، أي الله معنا. إن التوراة والإنجيل يعلمون عن ولادته العجيبة في وقت ظهوره بالجسد، لأنه إله عجيب، وعن المعجزات والعجائب التي صنعها، عن آلامه وموته بالجسد كما قلنا إنافا، وفي قيامته من الموت وصعوده وجلوسه من يمين الله الآب، وانتظار مجيئه الثاني ليدين بها جميع الأحياء والأموات، لأنه إله وكلمة الله. ثم لو فرضنا أننا قد غيرنا حرفنا التوراة التي بين أيدينا، كيف كنا نستطيع أن نغير ونحرف التي بيد اليهود؟ ثم إذا ادعى أحد قائلا أن النصارى غيروا وحرفوا الكتب التي كانت بين أيديهم واليهود صنعوا كذلك بكتبهم، فنقول: لأي سبب لم يحذف اليهود الآيات الموجودة في كتبهم التي تفتخر بها المسيحية وتستند عليها؟ فليس في العالم عداوة مثل عداوة اليهود والمسيحية. وأن قلنا أن اليهود حرفوا الكتب، فكيف كنا نسكت عن هذه الآيات المحرفة من قبل هؤلاء؟ ولكن لا المسيحية ولا اليهودية حرفوا
الكتب كما تشهد العداوة الموجودة بينهم التي بسببها لا يمكن أن يتفقوا مع بعضهم مع بعض في مثل هذه الأمور المهمة. ولا ننكر أن اليهود يخاصموننا في شرح بعض الكلمات والأسماء والأزمنة، ولكننا لم نختلف قطا في وجود الألفاظ والكلمات حقيقتها، لأن الألفاظ والكلمات موجودة عند الطرفين. فيا أيها الخليفة محب الله، نحن لم نغير أو نحرف التوراة والأنبياء والأناجيل، لأن ما قاله الأنبياء عن المسيح موجود في الأناجيل. فإذا واحد هو شعاع النور الذي يضيء لنا من البدء، أي من التوراة والأنبياء والأناجيل، ولكن الفرق هو أن في التوراة والمزمور والأنبياء سبق الكلام في رموز، وفي الإنجيل ظهرت الأفعال والحقيقة. فالعهد الجديد ينذرنا بما علم الأنبياء عن لاهوته يسوع المسيح وناسوته دون أدنى تغيير، لأن واحدا هو معطي التوراة والإنجيل وهو الله سبحانه. فلم نغير أو نحرف أيها الخليفة محب الله سطرا من كتاب الله، فلو كان اسم محمد موجودا في كتبنا لكنا ننتظر مجيئه بالاشتياق، كما اشتقنا إلى استقبال الذين كتبوا عنهم الأنبياء. ثم أي قرابة لنا مع اليهود أكثر مما لنا مع الإسماعيليين؟ ولماذا نقبل يسوع المسيح الذي هو من جنس اليهود ونرفض محمد الذي ظهر من ذرية الإسماعيليين؟ والحق يضطرني أن أقول أن قبل ظهور المسيح كان اليهود ذوي اعتبار عند جميع الأمم عند الله أيضا، فبعد ظهور يسوع المسيح كلمة الله في الجسد فمنهم صاروا مرذولين عند الله والناس، لأنهم بعد أن أبصروا أعمال المسيح تقسوا في قلوبهم لئلا يبصروا ويؤمنوا ويتمتعوا بالنور الذي أتى إلى العالم لينير البشر، الذي هو المسيح ابن الله الحي. فصار اليهود منبوذين ومبغوضين ومكروهين من الجميع. أما الإسماعيليون فبالعكس، فإنهم مكرمون ومعتبرون عند الله والناس لتركهم عبادة الأوثان والشيطان وسجودهم وتكريمهم الله وحده. فلو وجد في الكتاب المقدس نبوة واحدة عن محمد لما كنا نغيرها، بل كنا سننتظرها بفرح عظيم، كما ننتظر يسوع المسيح الذي سيأتي في المنتهى ليدين العالم، لأننا لسنا من أعطى وصايا الله سبحانه بل من يحفظها. فقال الخليفة لي مبتسما: أحسنت في تفسيرك، لنترك الآن المحاورة ونتكلم عن هذه الأمور في وقت آخر حين تكون لنا الفرصة لنعكف عليها، ونحن مجدنا الرب الإله الخالق السماوات والأرض، الذي هو ملك الملوك ورب الأرباب وواهب الحكمة والفهم والكلام لنا وللملوك، الذي يدبر ممالكهم بالعدالة والرحمة. ثم دعونا للخليفة ولدولته طالبين من الله أن يؤيدهم ويحفظهم في هذا العالم دائما، وأن يثبت سدة عرشه بالعدل والبر إلى الأبد. فدعوت له وانصرفت في ذلك اليوم. إلى هنا نأتي إلى ختام هذه الحلقات، طالبين من الله عز وجل أن ينر قلوبنا بالمعرفة ويعطينا البصيرة لنرى الحقيقة، ويقربنا إلى خلاصه الذي بعثه إلى العالم، الذي هو الرب يسوع المسيح كلمة الله الحي، الذي به الخلاص لكل من يؤمن به، والمجد لله إلى الأبد. آمين. أخوكم الراهب المشرقي، صلوا من أجل ضعفاتي. آمين.